أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا. قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير، فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لازلنا في قصة ذي القرنين، القصة الرابعة بهذه السورة الكريمة، سورة الكهف. يقول الله عز وجل: قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا؟ قال ما مكني فيه ربي خير، فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. الذين نادوا ذا القرنين عليه السلام وطلبوا عونه هم أهل تلك الناحية المجاورة للسدين ولقبيلة يأجوج ومأجوج، الذين وصفهم الله بأنهم لا يكادون يفقهون قولا. فهم لما علموا قدرة ذي القرنين وتمكنه من الصعاب تقدموا بين يديه بطلب مبرر، وهو أن هاتين القبيلتين، قبيلة يأجوج ومأجوج القريبتين منهما المجاورتين لهما، مفسدتان غاية الإفساد، وأن الدواء الناجع هو سد يحجزهما فلا يستطيعون مجاوزته. ولسائل أن يسأل لماذا طلبوا من ذي القرنين عليه السلام أن يجعل بينهم وبين يأجوج ومأجوج سدا ولم يطلبوا منه مقاتلتهم ومنعهم من الإفساد؟ كما سبق أن الجواب والله أعلم قد علموا أن ذا القرنين عليه السلام لو قهرهم ومنعهم من الإفساد والتعدي فهو بعد ذلك سيرحل عنهم، لأنه قدم إليهم من مكان بعيد، فتعود عليهم يأجوج ومأجوج، قبيلة يأجوج ومأجوج، للإفساد بعد ذلك، وقد يكون إفسادهم بعد عودهم أشد. فلذلك اقترحوا السد المنيع وهو الآمن لهم، كما هو الآمن للبشرية من بعدهم جمعاء، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. لذا اقتضت حكمة الرب الرحيم الحكيم أن يبني ذو القرنين هذا الردم المحكم ليقضي الله أمرا كان مفعولا، ولتبقى هاتان قبيلتان محبوستان حتى يأتي وعد الله. قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. لذا فإن قصة ذي القرنين عليه السلام تكتسب أهمية عظيمة،
لورود خبر يأجوج ومأجوج فيها. والمتأمل في آيات هذه القصة يدرك أن أكثر ما أبرز من حال ذي القرنين عليه السلام هو ما عمله في السد والردم في السد والردم على يأجوج ومأجوج، بل لعل إرادها كان لهذا. والآيات قبل الحديث عن يأجوج ومأجوج كانت كالمقدمة بين يدي الحديث عنهم. لماذا نقول هذا؟ لأن الله جل وعلا قد من على البشرية جمعاء من لدن ذي القرنين عليه السلام بحجز أولئك المفسدين الذين لو خرجوا لأهلكوا الحرث والنسل ولعاثوا في الأرض كلها الفساد فسادا، وهم من القوة بحيث لا يدان لأحد بقتالهم، كما في الصحيح أن الله يأمر نبيه عيسى عليه السلام: إني قد أخرجت عبادا لي لا يدان لأحد بقتالهم، يعني لا أحد يقوى على قتالهم، فحرز عبادي إلى الطور. ويبعث الله يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون، ثم يأذن الله بخروجهم في آخر الزمان قبيل الساعة، كما في قوله تعالى في سورة الأنبياء: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق، يعني يوم القيامة. وصحت بذلك الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، كما في الصحيحين عن زينب رضي الله عن أم المؤمنين زينب رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فزعا يقول: لا إله إلا الله، ويل للعرب من شر قد اقترب، فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه، وحلق بأصبعه الإبهام التي تليها. قالت زينب رضي الله عنها: فقلت: يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون؟ قال: نعم، إذا كثر الخبث. وهم من الكثرة والتناسل العجيب الذي ذكر عنهم في بعض الآثار أن الواحد منهم يولد له 1000 من صلبه، كما أخرج ابن حبان من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه رفعه أن يأجوج ومأجوج أقل ما يترك أحدهم لصلبه 1000 من الذرية. وهذا الأثر وإن كان فيه ضعف، إلا أن الحافظ ابن حجر رحمه الله لما ذكر الأحاديث التي تدل على كثرتهم قال: لكن لبعضها شاهد صحيح. ويأجوج ومأجوج من جهة اللغة اسمان أعجميان، كما قال بعض العلماء: لا اشتقاق لهما في اللغة العربية، لأن الأعجمية لا تشتق من العربية، لكن قيل إنهما عربيان، واشتقاقهما من أجة النار وأجيجا إذا التهبت، أو من الأجاج وهو الماء الشديد الملوحة المحرق من ملوحته. وأيضا قيل الأج هو سرعة العدو، السرعة. وقيل مأجوج من الموج، ماج يموج إذا اضطرب، وهما على وزن يفعول. وقرأ الجمهور ياجوج بدون همز، ياجوج وماجوج، وقرأ حفص عن عاصم يأجوج ومأجوج بالهمز. وكل ما ذكر في اشتقاقهما مناسب لحاله، ويؤيد اشتقاق من ماج، يعني اضطرب قوله تعالى: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، يعني الآية التي تلت قصتهم هي قول الله عز وجل: وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض، وذلك عند خروجهم من السد. وكما سبق معنا أن يأجوج ومأجوج قبيلتان من ذرية آدم من ولد يافث بن نوح، لما ثبت في الصحيحين من حديث أن الله تعالى يقول لآدم عليه السلام: ينادي آدم فيقول: لبيك وسعديك، فيقول: ابعث بعث النار، فيقول: وما بعث النار؟ فيقول: من كل 1999 إلى النار وواحد إلى الجنة، فحينئذ يشيب الصغير وتضع كل ذات حمل حملها.
وقوله تعالى إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض، اختلف المفسرون في نوع إفسادهم، فقال السدي مفسدون في الأرض يعني قاتلين الناس في الأرض، يقتلون الناس. وقال محمد بن السائب فسادهم أنهم كانوا يخرجون أيام الربيع إلى أرضهم فلا يدعون فيها شيئا أخضر إلا أكلوه، ولا شيئا يابسا إلا احتملوه وأدخلوه أرضهم، وقد لقوا منهم أذى شديدا وقتلا ذريعا. وقال مقاتل بن سليمان مفسدون في الأرض يعني القتل، يعني أرض المسلمين، يعني يقتلون في المسلمين. وقال بعضهم يعني وأغرب في هذا القول أنهم يأكلون البشر وأن لهم أنياب وكذا، وهذا كله يعني روايات عن بعض بني إسرائيل. وذكر بعض المفسرين أنهم يعملون عمل قوم لوط، وهذا أيضا يضعف، لأن الذي يظهر أن قوم لوط ما سبقهم أحد من العالمين، كما قال يعني أنهم أتوا قبل قوم لوط، فيكون أنهم بعد قوم لوط فيكون ما سبقهم أحد من العالمين. وعلى كل فإن المقصود والراجح من الإفساد هنا أنهم يعيثون في الأرض فسادا من القتل والإفساد والتخريب. وذهب بعض المفسرين إلى أن هذا الإفساد إنه لم يأتي بعد، وإنما يأتي في آخر الزمان، وهذا ذكره ابن جرير ورجحه، وقال إن إفسادهم سيكون في آخر الزمان، وهذا ليس بظاهر، لأن القوم إنما شكوا لذي القرنين عليه السلام حالهم الظاهر في وقتهم، ولا علم لهم أن يأجوج ومأجوج سيخرجون وسيفسدون في آخر الزمان، لأن هذا لا يعلم إلا من طريق الوحي. لذا رجحنا فيما سبق أن ذا القرنين عليه السلام نبي يوحى إليه، لأنه قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. فإذا الراجح من الأقوال في إفسادهم أنه ظلم والظلم والغشم والقتل وسائر أوجه الإفساد المعلوم من البشر. فلما شكى القوم المجاورون لهم الذين لا يكادون يفقهون قولا كما وصفهم الله عز وجل، شكوا هذا الأمر إلى ذي القرنين عليه السلام، وتحقق وتقرر عند ذي القرنين صحة دعواهم فيما ينسبون إلى هؤلاء من الإفساد في الأرض، وقد وقف على ذلك ورآه، ناهيك عن أن الأمر الذي جاء إلى ذي القرنين أمر إلهي رباني، لأن فائدته ستمتد ليست في زمن ذي القرنين بل إلى قيام الساعة، إلى قرب قيام الساعة. وهو من زمننا هذا كم يعني 4000 سنة وتزيد. هذه نعمة ورحمة من الله عز وجل على هذه البشرية أن تحفظ من هؤلاء المفسدين. فذو القرنين عليه السلام جاء بأمر إلهي فوافق أن هؤلاء القوم شكوا إليه وبينوا أنهم مفسدون في الأرض، وقالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. قولهم فهل نجعل لك خرجا، الخرج الأجر والجعل، كما قال تعالى أم تسألهم
خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. قال الحسن في آية المؤمنون خرجا أجرا، وقال قتادة جعلا. وقال ابن عباس في هذه الآية هل نجعل لك خرجا؟ قال أجرا عظيما، لأن العمل الذي سيقوم به عمل عظيم وكبير. فالمقصود بالخرج هو الجعل والأجر. قال مقاتل بن سليمان نجعل لك خرجا أي جعلا. وذكر بعض أهل اللغة أن الخرج ما أنت تدفعه، والخراج ما يلزمك أداؤه. وقوله تعالى ما مكنني فيه ربي خير، قال السدي يعني الذي أعطاني ربي هو خير من الذي تبذلونه لي من الخرج والخراج، من الخرج وهو الجعل. وكذلك قال مقاتل بن سليمان قال يقول ما أعطاني ربي من الخير خير من جعلكم الذي يعني أعطيتكم التي تريدون أن تعطوني إياها. ومقصود ذي القرنين عليه السلام ليس يعني الترفع، وإنما الثناء على الله عز وجل بنعمته عليه في تمكينه العظيم في الأرض، وتهيئته رحمك الله وتهيئة الأسباب له، كما قال تعالى في أول هذه القصة إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. وهذا القول أشبه ما يكون بقول من اصطفاهم الله بالنبوة والملك العظيم، كما قال تعالى على لسان سليمان عليه السلام في قصة بلقيس فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. فهكذا كان سليمان عليه السلام لما ملك الأرض دعا إلى الله عز وجل، وكان إذا يرسل جنوده وأرسل الطير كما في قصة الهدهد، وفي قصة الهدهد التي ذكرها الله عز وجل في سورة النمل قال ما لي ألا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. ثم جاء الهدهد بهذا الخبر أن إني وجدت امرأة تملكهم، قال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم وجدتها وقومها يسجدون للشمس. هذا الذي يعني أثار سليمان أنهم لا يشركون بالله عز وجل، فقال ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها ذلة وهم صاغرون. هذا الرد من ذي القرنين عليه السلام قول ما مكنني فيه ربي خير شبيه برد سليمان عليه السلام لما قال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون. وقوله فلما قال هذا من فضل فلما رآه مستقرا قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر نفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. وقوله تعالى فأعينوني بقوة، وهذا أيضا مما يؤيد أنه نبي، أن ذا القرنين نبي، لأن هذه العبارات وهذه الكلمات إنما تصدر من اصطفاهم الله عز وجل ووفقهم وهداهم وسددهم، فتتشابه أقوال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. وقوله تعالى فأعينوني بقوة قال مجاهد برجال، وكذلك قال السدي ومقاتل بن سليمان فأعينوني بقوة يعني عددا من الرجال، مثل قول الله عز وجل في سورة هود ويزدكم قوة إلى قوتكم يعني عددا إلى عددكم. ولسائل أن يسأل أليس ذو القرنين عليه السلام يملك العدد والعدة من الجيوش والرجال والقوة الظاهرة، فعلى ما يسألهم أن يعينوه؟ هذا سؤال متجه. فالجواب والله أعلم أن هذا الطلب الذي طلبه ذو القرنين منهم يدل على حكمته وحسن سياسته، فإنه لما علم أن هؤلاء القوم
هم أشد الناس تأذيا بيأجوج ومأجوج، وعندهم الرجال القادرون على العمل الدؤوب في العون على صنع الردم العظيم، وهم سيكونون أسرع الناس قبولا للامتثال والطاعة وحسن العمل، لأن الردم يقطع معاناتهم التي يعانونها من يأجوج ومن قوم يأجوج ومأجوج. لذا بادر ذو القرنين عليه السلام بأمرهم: أعينوني بقوة، ورسم لهم خطة عملهم، فاستجابوا فرحين وبادروا مذعنين، خاصة أنهم عرضوا على ذي القرنين الجعل في عمل السد، فردهم ردا كريما حين قال: ما مكني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما، آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا، حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا. فتهيأت نفوسهم حينئذ لقبول الأمر والعون على صنع الردم، إذ أن ذا القرنين عليه السلام لم يكلفهم سوى عمل الرجال، العمل البدني والمساعدة البدنية. ثم إن الإنسان ينبغي أن يشارك من يعينه في أمر ما بما يستطيعه، ولا يكون موقفه موقف المتفرج. يعني بعض الناس إذا تعينه أيضا بعد ما يعمل أي شيء، طيب وأنت ماذا؟ اعمل، شارك بما تستطيع، لا تكن موقفك موقف متفرج، والأمر والعون لك والعمل لك. فهكذا أراد لعل ذو القرنين أراد بأن يأمرهم أن يشاركوا بالرجال وبالعدد، أعينوني بقوة الرجال، أن لا يكونوا فقط ينظرون ويكونوا يتفرجون فقط على فعل عمل ذي القرنين، مع أنه قادر لأن عنده الرجال والعدة، لكن أراد أن يشاركوا وأن يعملوا، فقال فأعينوني بقوة. الخرج والمال والأجرة لا أريدها، ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما. ومن اللافت أن القوم قالوا لذي القرنين عليه السلام: فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم إيش؟ سدا. فهم قالوا سدا، فعبروا بالسد، وأجابهم ذو القرنين عليه السلام بقوله: أجعل بينكم وبينهم ردما. وهذا لعلك سألت عنه قبل يا أبو محمد. فعبر بالردم ذو القرنين وهم قالوا سد. فهل بين اللفظين فرق أم هما بمعنى واحد؟ أكثر أهل اللغة أن اللفظين بمعنى واحد، وإلى ذلك ذهب الخليل بن أحمد وابن دريد والجوهري وابن فارس وغيرهم. قال الخليل رحمه الله: ردمت الثلمة والباب أردم ردما أي سددته، والاسم الردم وجمعه ردوم، وثوب مردم وملدم إذا رقع. قال عنترة: هل غادر الشعراء من متردم؟ أي من مرقع مستصلح. والردم سد ما بين، قال: والردم سد ما بيننا وبين يأجوج ومأجوج. وكذلك رجح ابن سيدة وابن منظور القول بالترادف، أن سد وردم بمعنى إيش؟ بمعنى واحد. وضعف القول بأن الردم أكثر من السد وأمنع، قاله يعني بعضهم. وفرق بعض المفسرين بينهما، فقال الإمام أبو جعفر الطبري: أجعل بينكم وبينهم ردما أي أجعل بينكم وبين يأجوج ومأجوج ردما، والردم حاجز الحائط والسد، إلا أنه أمنع منه، يعني الردم أمنع من السد وأشد. يقال قد ردم فلان موضع كذا يردمه ردما ورداما. ويقال أيضا ردم ثوبه يردمه وثوب مردم إذا كان كثير الرقاع. أول كان الثياب ترقع، لكن الآن
الناس في خير، ولا كانت ترقع الثياب، يعني يؤتى بخرقة وتخاط على الخرق الذي حصل في الثوب، فيصير الثياب مرقعة مردمة، يقال مردمة ويقال مرقعة. يعني وقال استشهد ابن جرير رحمه الله بقول ابن عباس: أجعل بينكم وبين الردم، قال: هو كأشد الحجاب، يعني أن الردم شديد. وتابع هذا القول الذي قال به ابن جرير الطبري رحمه الله أن الردم أشد من السد عدد من المفسرين، وخاض في ذلك كثير من المتأخرين. بعضهم يقول الردم أفقي والسد عمودي، ويقولون كثيرا، وقيل الردم يعني له معاني كذا وكذا، وبعضهم يقول على أساس الاهتزازات والزلازل. كل هذا من القول يعني والتخرص في بعض الأقوال، والذي يظهر والله أعلم أن الردم والسد بمعنى واحد، وأنهما مترادفان، إلا أنه يمكن أن يقال إن السد يطلق على الحاجز الحسي والمعنوي معا، والردم على الحسي. يؤيد ذلك ما قال الله عز وجل في سورة ياسين: ذكر السد كحاجز معنوي ولا حسي: وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. هذا معنوي ليس حسيا، يعني ليس ملموسا، وإنما هو حاجز الله عز وجل يجعله. أما الردم فهو حسي، هذا لعله أقرب الأقوال والله أعلم. وليس هناك كبير فائدة من تحرير هذه المسألة، فسواء كان اللفظان مترادفين أم لكل معنى، فالمقصود أن ذا القرنين وعد القوم أن يجعل بينهم وبين يأجوج ومأجوج حاجزا منيعا يمنعهم من تجاوزه والإفساد في أرض من جاورهم، فبناه بناء محكما لم يقدروا أن يرتقوا عليه أو ينقبوه، فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. واستمرت هذه القوة وهذه الصلابة والمناعة قرون متطاولة حتى يومنا هذا، ولها أمد هذه الصلابة، وهذا وأيضا نقبها له أمد، فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا، هذا قبل. ولذلك بعض الناس يستشكل، يقول هذا يشكل قول النبي صلى الله عليه وسلم: فتح من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه. هذا والله أعلم الجواب عليه أن الله عز وجل يمكنهم من الخرق القليل، ثم هذه المدة المتطاولة من لدن ذي القرنين حتى عهد النبي صلى الله عليه وسلم، وهم لم يستطيعوا إلا الخرق بمقدار هذا الوصف، وهذا لا يمكنهم من الخروج. ثم لا يزالون يخرقون حتى يأتي وعد الله فيهدمونه، فإذا خرجوا من خلاله تمكنوا من هدمه، وأن الله عز وجل يمكنهم من ذلك ويجعله دكاء يخرجون من خلال هذا السد إلى الأرض فيعيثون في الأرض الفساد، كما جاءت في ذلك الأخبار الصحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وذلك في آخر الزمان. ثم قال تعالى على لسان ذي القرنين: آتوني زبر الحديد. الزبر الحديد، الزبر جمع الزبرة وهي القطعة المتكومة. قال ليث: زبرة الحديد قطعة ضخمة منه أو قطع ضخمة منه. ويقال زبر الأسد ما اجتمع من الشعر على كاهله. وزبرت الكتاب يعني إذا كتبت جمعت الحروف فيه، يصير مجتمع فيه حروف. والحديد هو معدن من معادن الأرض جعل الله فيه قوة وصلابة، كما قال تعالى في سورة الحديد التي سميت باسمه: وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
سخره الله جل وعلا وألانه لنبيه من؟ داود عليه السلام، في قول الله تعالى: ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. ويكون الحديد قطعا كالحصى ودون ذلك، ويكون فيها صلابة. وذكروا أن منه الذكر والأنثى، والذكر أشد صلابة من الأنثى. ويصنف، يقال أنه يصنف إلى 18 صنفا الحديد هذا الذي يستخرج. وقوله حتى إذا ساوى بين الصدفين، قرئت الصدفين بضم الصاد والدال الصدفين، والصدفين بفتحهما، والصدفين بضم الصاد وتسكين الدال، وكلاهما كل هذه القراءات بالمعنى واحد. قال أبو عبيد: الصدفين جانب الجبل، وسمي بذلك يعني جبلين متصادفان يعني متقاربان، وبينهما يعني تماثل في الطول. وكأنه قال الزهري وابن عباس: كأنه يعرض عن الآخر، يصدف عنه من الصدوف، وهو الإعراض. وقال الأزهري: الصدف والصدفة الجانب والناحية، يقال لجانب الجبل إذا تحاذى صدفان، ولا يقال للواحد صدف، إنما يقال صدفان إذا كان اثنين، لأن أحدهما يصادف الآخر. وقوله تعالى: قال انفخوا، قال ابن عباس: يريد انفخوا على زبر الحديد بالكير، يعني لما جمع الحديد ووضع بعضه على بعض أمر بالإيقاد والنفخ والكير حتى النار تكون في هذا الحديد، ويكون بعد ذلك جاهزا لوضع النحاس عليه. فهكذا تم بناء السد. قال انفخوا يعني بالنار، يعني أوقدوا النار وانفخوها حتى تشتد النار بالنفخ، لأن النار تشتد بالنفخ. قال الزجاج: جعل بينهما الحطب والفحم ووضع عليهما المنافيخ حتى إذا صارت كالنار قال: آتوني يفرغ عليه قطرا. وقوله آتوني يفرغ عليه قطرا، قال ابن عباس: يعني أذاب النحاس ثم أفرغه على زبر الحديد فاختلط ولصق بعضه ببعض حتى صار جبلا صلدا من حديد ونحاس. هذا معدنان قويان، الحديد والنحاس، فإذا اشترك كان في الصلابة مكان عظيم. حتى قال قتادة: وهو كالبرد المحبر، يعني طريقة سوداء وطريقة حمراء. والقطر هنا المقصود به النحاس الذائب. وذلك أنه إذا ذيب قطر، يعني سال، التقطير يعني قطر كما يقطر الماء. وهو أيضا من المعادن، معادن الأرض. وقال تعالى ممتنا على من؟ وأسلنا له عين القطر على سليمان. هذاك ألنا له الحديد، داود عليه السلام ألان الله له الحديد، وسليمان أسال له عين القطر وهي النحاس. ولا أدري لعل هذا هو الذي جعل بعض الناس، بعض المتأخرين، يقول إن ذو القرنين عليه السلام هو سليمان النبي عليه السلام. بعضهم يقول إن ذو القرنين هو سليمان، وهذا خطأ، وقد أبعدوا النجعة. فذو القرنين في زمن إبراهيم عليه السلام، وداود وسليمان بعد موسى عليه السلام. كما أن سليمان عليه السلام لم يذكر بلقب ذي القرنين ولم يعرف بهذا، فلا يصح أن يقال أن ذا القرنين هو سليمان. قوله ثم قال تعالى: فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا،
أصله فما استطاعوا، فلما كانت التاء والطاء من مخرج واحد أحبوا التخفيف فحذفوا. هذه لغة، فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا، كما جاء في هذه السورة. ما هذا تأويل إيش؟ ما لم تستطع عليه صبرا وتستطع، كلها تقول العرب استطاع واستطاع كل تخفيفا. وبعضهم قال أنه لما كان النقب أشد كان فيه الكلمة أكثر حروف، الله أعلم بهذا. فما استطاعوا أن يظهروه يعني الظهور أسهل، فكانت الحروف أقل، وإذا يعني عظم المبنى عظم المعنى، لكن هذا ليس ظاهرا. وقوله تعالى أن يظهروه أن يعلوه، يعني ظهر فلان فوق البيت إذا علا فوق البيت. قال الزجاج ما قدروا أن يعلوا عليه لارتفاعه وانملاسه، يعني ليس خشنا بل أملس، لأنه النحاس قد جعله أملسا فما أحد يستطيع أن يرقى عليه. فما استطاعوا أن يظهروا يعني أن يعلوا عليه، وما استطاعوا له نقبة أن ينقبوه يعني في أسفله لشدته وصلابته. ثم قال تعالى على لسان ذي القرنين قال هذا رحمة من ربي، يعني الردم العظيم هذا المتقن الذي الله عز وجل جعله على يدي ذي القرنين، يعمله ذو القرنين ويشرف على بنائه ويأمر، وهؤلاء القوم يساعدون في ما يستطيعون من القوة، وإلا فالقوة كلها عند ذي القرنين عليه السلام. فإن هذا السد وهذا الردم أمر عظيم كبير، وإن كان يعني لم يوقف عليه، لكنه موجود الآن لا شك بوجوده، لأن يأجوج ومأجوج من ورائه. قال هذا رحمة من ربي، يعني يقول ذو القرنين مخاطبا القوم، وهذا الخطاب يعني الله عز وجل ذكره إلى قيام الساعة، يعني ذكره في كتابه، فبين أقر الله عز وجل ذا القرنين على قوله بأنه رحمة من الله عز وجل. رحمة على من؟ على القوم؟ لا، على البشرية كلها، فإنه ردم عظيم متقن رحم الله به البشرية كلها من هؤلاء القوم المفسدين. فإذا جاء وعد ربي، أي أجل ربي الذي أجله الله عز وجل وبينه في سورة الأنبياء، حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق، يعني عند اقترابه. فلذلك خروج يأجوج ومأجوج من علامات الساعة الكبرى. فإذا جاء وعد ربي أي أجله الذي أجله سبحانه، جعله دكاء أي مستويا بالأرض، زال هذا البناء الحديد القوي الذي استمر قرونا متطاولة بقوته وصلابته، يأذن الله عز وجل فيدك ويذهب ويزول، إما بأيدي هؤلاء وهو الأقرب يأجوج ومأجوج أو بغيرهم، إنما أنه يندك ويذهب ويستوي بالأرض، كما قال الله عز وجل كلا إذا دكت الأرض دكا دكا، يعني استوت. قال الترمذي مستويا، يقال ناقة دكاء إذا ذهب سنامها، جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. وعد الله لا يتخلف، ووصف الله عز وجل الوعد الحق، حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق الذي وعد الله به. ونقف على قول الله عز وجل وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض. وإن شاء الله الدرس القادم سيكون منكم أنتم تشاركون في الفوائد كما تعودنا في القصص الماضية في سورة الكهف أن نذكر الفوائد من القصص، فإن الله عز وجل جعل في القصص التي يقصها علينا في كتابه جعل فيها عبر وفوائد. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى. فنقف على
الفوائد والعبر، وأنتم مكلفون إن شاء الله الدرس القادم بالبحث والنظر في هذه الفوائد من قصة ذي القرنين. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.